صباح الخير، شنو الاخبار؟ الصحة، الاحوال؟ عندي موعد ويا شركة كيكارد، هسه رايح. اكو في بعض الامور لازم اكملها. شغلة ثانية، ما ادري، قعدت من الصبح اليوم شوية، يعني نقول مثلا ما ادري ضايج ما ضايج، فرحان، مقهور، ما اعرف. يعني شايف هيك مرات الانسان يقعد انه مخه مدا يشتغل. والله انا هسه حاليا شايف مثلا يصير load عليه هواية هواية، مجموعة افكار. اكو مثلا مشكلة دي يفكر بيها، دي يحلها، او هي مو مشكله، فد مسالة معينة دي يحلها، تجي شغله ثانية فوقها، بعد ما مخلص ذيك تجي الثانية فوقها، يصير load على الدماغ. ترجع النوب شغله ثالثة تصير فوقها، يلود الدماغ كلش، يوصل مرحلة شلون الجوزه مال.